ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. الله أكبر يا أخوان. والهدف من دراسة العقيدة أمور. الهدف من دراسة العقيدة زيادة الإيمان في قلب الإنسان، أن الإنسان يصل إلى خشية وتقوى من الله سبحانه وتعالى ويزيد في عمله. فلو تأملت الآن الإنسان كم منا يعني يأتيه مثلا ضائقة، وكم يأتيه مثلا من كرب، وكم يأتيه من حاجة وضيق وفقر وكذا، والله سبحانه وتعالى كما جاء في بعض الألفاظ يبسط يده ويقول هل من يعني هنا كما قال فالسؤال يطلب منك الله سبحانه وتعالى السؤال ويعدك بالإجابة وإن لم يعطيك الأمر حقيقة، ولكن كما جاء كما دلت عليه الأحاديث أن لا أحد يخرج من صدق دعائه مع الله سبحانه وتعالى بلا إجابة أبدا. فالله سبحانه وتعالى سيجيبك، وحتى وإن كنت في كرب ولم يفرج عنك الكرب في حينه أو قريبا من يعني بعد دعائك بفترة قريبة، وإنما يأتيك كما ذكر ابن القيم رحمه الله الفرج المعجل. فرج يأتيك يعني صدقت في دعائك في الثلث الليل ورفعت يديك وصليت وخلوت مع الله سبحانه وتعالى، مباشرة سيأتيك الفرج العاجل. ما هو هذا الفرج العاجل؟ السكينة تنزل على قلبك والطمأنينة والراحة، وهذا تجده كثيرا عند بعض الناس، يكون مهموم وكذا وعند مثلا كرب أو مصيبة أو نحو أو أيا كانت، فإنه إذا توجه بالدعاء إلى الله سبحانه وتعالى بصدق وذكر الله سبحانه وتعالى في هذا الوقت وتوجه إلى الله في هذا الوقت، فإن الفرج ينزل إليه عاجلا، ألا وهي السكينة. وينزل الله سبحانه وتعالى السكينة على قلب الإنسان الداعي هذا، ثم لا يلبث حتى يفرج الله سبحانه وتعالى عنه. ولكن هذا لا يكون إلا بصدق مع الله وإخلاص. أما إذا كان الإنسان يدعو وقلبه معلق بفلان ولا شو يسوي ولا كذا، هذا غير. لكن مع الصدق مع الله سبحانه وتعالى فإن الله سبحانه وتعالى سيعطيه ما يريد.